السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية إلى جميع المتابعين الأعزاء. طبعا حبيت أسوي لكم شرح شلون تربط الموبايل، تعرض الموبايل عن طريق الشاشة واي فاي. طبعا بالبداية تضغط على هذا الشكل من ال remote control مال الشاشة، شاشة سامسونج. تضغط، راح يطلع عندك هنا screen، يطلع عندك ثالث خيار screen mirroring، تضغط عليه okay. طبعا بعد ما ضغطت على هذا الشكل، مثل ما تشوف طلع عندنا هنا بالموبايل. تطبق الخطوات اللي هو تروح على الضبط. مثل ما تشوفون هذا التليفون، تروح على الضبط، تروح على الضبط. بعد ما رحت على الضبط، مزيد من الشبكات. بعد ما رحت على الضبط، تنزل اخر شيء هذه الكلمة screen mirroring، تضغط عليها، راح يبحث. طبعا يبحث، راح طلع لنا اسم الشاشة مثل ما تشوفون. تضغط عليها ضغطة واحدة، جار الاتصال. حاليا اتصل بالشاشة. مثل ما تشوفون هذا الموبايل هسه يعرض بالشاشة. يعني حاليا هسه مثل ما تشوفون هذا التليفون بيدي قاعد يعرض بالشاشة، يعني اطلع تطبيقات، اقلب مقطع صور، فيديو، اي شيء الربط بالشاشة، صوت. انا راح اسمعكم، اشوفكم الطريقة. هذا التليفون طبعا ينقطع الصوت نهائيا من التليفون، يصير الشاشة تصير هي عبارة عن تليفون، يعني يعرض صوت مثل ما تسمعون. أتمنى فاتكم هذا الشرح، لا تنسون الاشتراك بالقناة. شكرا لكم، مع السلامة.